خوتي خواتاتي الناس اللي متبعين القناه ومتبعين مسلسل جرثومة المعده معنا ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت لكم فيديو جديد اللي هو ان شاء الله غادي يكون ان شاء الله حتى هو من بحال الفيديوهات اللي دوزنا، وغادي يكون ان شاء الله مفيد ان شاء الله بزاف لكم بالنسبه للاخوات اللي عندهم جرثومة المعده. اولا بعدا غادي نجاوب على واحد الاسئله كتجيني بزاف. قالوا لي البنات بلي سالوا الدواء ديال البايليرا ولكن باقيين كيحسوا بالحرقه وكيحسوا يعني بالدوخه وكيحسوا بالدوران بزاف. البنات بغيت نقول لكم واخا كتحسوا بهذا الشيء راه ضروري عادي. العلاج ديال الدواء كيكون شويه صعب وكيكون بقى على الاقل بعدا واحد 3 اشهر او لا. المهم الشهر الاول عاد كتبدا الاعراض كتبدا تنسحب شويه بشويه تدريجيا، كيمشي شويه بشويه، مره كتفوتك سخفه، مره كتفتح الشهيه شي شويه بشويه. يعني صعيب بزاف باش تفتح الشهيه لان كتبقاي تعاني بزاف من با واحد الشهر هكاك ولا شهر ونص و3 اشهر ان شاء الله راه كيخرج الدواء كله من الجسم وكتولي تاكلي عادي، ما كيبقى فيك لا حرقه لا حتى شي حاجه لا دوران لا والو كيف ما داز مني انايا. المهم هادشي ان شاء الله كوقايه كنطلب سيدي ربي ان شاء الله باش تبقاو ان شاء الله كلشي تابعوا الفيديوهات ديالي، وكنطلب ان شاء الله كلكم تبعوا غير هذا الشيء اللي كندير انا الحمد لله انني تخلصت منها. المهم لحد الساعه ما عارفينش يعني شنو جاي، ولكن الحمد لله على كل حال. انا عندي بزاف المهم كاع اللي جربتها انا اللي عرفتها مزيانه وكيهضروا عليها الدكاتره اللي هما اكفياء بالموضوع بالجرثومه وبالتغذيه. المهم انا كناخذهم. خوتي خواتاتي البنات اللي متبعين والناس كلكم اللي متبعين معايا، الوصفه ديالنا اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا ما غاديش نطول بزاف. انا غير جاوبت على البنات بغيت نقول لهم ما تقلقوش باللي راه ان شاء الله غادي توليو بخير وعلى خير وغادي يفوتكم الحال ان شاء الله وغادي تدوزكم الجرثومه ان شاء الله غير بالصبر وبالشويه. ما تبقاوش تعصبوا ما تبقاوش تقلقوا لان العصب والستريس حتى هو راه كيزيد في التفاقم ديال المرض وما كيخليكش تعالج. يعني ملي تاخذوا الدواء كيف ما دائما كنقولها في فيديوهات ما خصكم تنساو بلا عندكم شي مرض سميتو الجرثومه. يعني اول حاجه الجرثومه راهي اول المسببات ديالها هو الوسواس، ان الانسان كيبدا يتوسوس وكيبدا يقول ما شنو عندي ما شنو هذه ديما كنقولها وحتى انا مريت منها. ولكن ما تبقاوش دايرين بزاف بالمرض وداك الشيء، الواحد يتبع المراحل كيف ما غادا وان شاء الله ملي تعالج الانسان ان شاء الله بالدواء ديالو ويدير التحاليل مره اخرى. سولوني ثاني الدريات قالوا لي واش التحاليل ضروري من مورا العلاج؟ اختي ضروري ملي تسالي الدواء ضروري خاصك ديري العلاج ديالك واحد التيست اخر باش تشوفي ان شاء الله الجرثومه واش تخلصتي منها وتخلص من الدواء او لا. حيت الا ما تخلصتيش منها يعني غتكون ربما عندك يعني كثيره بزاف او لا مرتفعه الجرثومه بزاف، خاص تعاودي عاوتاني علاج اخر. ولكن انا كنقول لكم بايليرا راه المره الاولى يعني كيقضي عليها ولو تكون في اعلى الارتفاع ديالها. سمحوا لي طولت عليكم. الوصفه ديالنا البنات هي اليوم ان شاء الله ديال الرمان. كيف كتشوفوا انا الرمان راه شداه ومنقياه وغاسلاه كيف ما كتشوفوا. ها هو هذا. انا كنسالي الرمانه كناكلوها وكنشد هاد الوريقات هادو. اولا بعدا قبل ما كنقيو الرمان راه كنغسلوه وملي كنقطعوا هاد القشيرات هادو اللي كناكلو منهم راه كنخبيوهم كنديروهم ينشفوا في الشمس اولا في البلاصه اللي المهم داخل من الهواء بزاف وكنشدوهم ونخبيوهم بعد نشفوهم ونخبيوهم. انا اللي قلت لكم راه السطل عندي ديال القشور ديال الرمان والله الا انا غادي نوريه لكم باش تشوفوا بلا انا ما كنكذبش عليكم. هذه السطل ديال القشور وهذا ها نتوما كتشوفوا ماشي غنكذب. هذا سطل كبير تاع بلاستيك عامر بالقشور تاع الرمان. ها نتوما كتشوفوا يعني باش تاكدوا بلا راه الرمان شي حاجه مهمه والقشور ديال الرمان مهمين بزاف للجرثومه. يعني دواء ما شاء الله وكيرمم دوك الجدار تاع المعده اللي كلاتهم هذيك الجرثومه. وكنقول لكم حاولوا ديروه ان شاء الله البنات كاع اللي كملوا الدواء راه ماشي هو علاج وانما وقايه من مورا الدواء. وكذلك راه الا كانت الجرثومه ومازال ما داويتيهاش راه كتاكليه وكيوقف عليك داك الحريق وكيوقف عليك الدوخه
وكتاكلي وكيفتح لك الشهيه. قلنا عندنا الرمان قشور وعندنا الرمان مدقوق بودره كيف ما كتشوفوا، ها هو يعني داقينو هنا بودر. وهنا عندي كيف ما كتشوفوا القشور اللي كان عندك موجود ديريه. كنتي قدرتي تطحنيه في شي ماكينه وتاخديه بحال هكا احسن، هذا المدقوق غيكون احسن. ما قدرتيش يعني عندك حرقه مثلا تخلطي هذا المدقوق مع العسل اولا شي حاجه، ممكن تفاديه وتاخديه بحال هكا وكتشديه كديريه هكا. مثلا كتاخدي مقدار ديال شويه هكا، كتهزي بعض هادو بحال هكا، كديري واحد 4 ديال هادو ولا 3 هكا صافي. وكنخوي ليهم الماء ساخن هكا، الماء ساخن كيف كتشوفوا معايا هو ساخن بحال هكا. وكنسد عليه بشي حاجه، شي قفاله ولا شي حاجه بحال هكا، وكنخليه باش ما يخرجش داك الزيوت ديال القشور ديال الرمان بحال هكا. كنسد عليه بحال هكا وكنحطو الجنب وكنخليه. هنا ممكن تحليه بالعسل، العسل هو هذا اللي كتشوفوا انا كناخذو، وممكن تشربوه هكذاك. وكاين عاوتاني طريقه اخرى، كتاخذوا هذا غبره الرمان غبره وكتخلطوا مقدار ديال ملعقه على هذا الشكل هذا بحال هكا، ملعقه، لان الرمان قشور الرمان ما عندها حتى شي ضرر بالنسبه لهاد الجرثومه، يعني الا ما نفعات معاك ما كضركش. كنديروا مقدار ديال ملعقه وكنديروها حتى هي في كاس قد هذا اللي درنا فيه دابا هذا الشيء هكا، كنديروا مقدار ديال ملعقه صافي. وكنديروا عليها الماء ساخن كذلك بحال هكا، كنخوي الماء ساخن فوق هذا البودر ديال الرمان وكنحليوه بالعسل اللي هو هذا كيف كتشوفوا معايا. وممكن تاخذوا حبوب اللقاح اولا البروبوليس اولا اللي بغيتو معاه، لان زوين بزاف مع الرمان حتى هو، تقدروا تخلطوه معاه كغذاء كامل. المهم انا عندي بروبوليس، عندي حبوب اللقاح، عندي كل شيء خديته، يعني الحمد لله. يعني كاع اللي شفتها وكيهضروا عليها الاطباء ويعني ونصحوني بها الاطباء يعني كنديرها، ولكن الحمد لله الحمد لله الحمد لله انني تخلصت من الحرقه اللي كانت دايره ليا. واحد تنقول لكم واحد المشكل كبير بزاف، انني كنمرض لدرجه انني كنكره راسي ملي كتجيك الحرقه وداك الشيء صعيب الحال بزاف. هاد الرمان راه ما كيخليش الحرقه تبقى تدور بيك، وما كيخليش الحرقه ما كيخليش كاع حتى شي حاجه تبقى تضرك مثلا ديال المعده اولا شي حاجه. وهذا الشيء هو اللي كاين. وهذا الفيديو ان شاء الله جيت به للبنات والناس اللي كيدخلوا عندي في قناتي يجربوا هذه الوصفه، راه هي مفيده جدا ومفيده مفيده مفيده. وهنا كتحليو قلت لكم هذا الكويس هذا بالعسل بحال هذا الشكل هذا. نتوما كتشوفوا الماء اللي كيطلق لينا هذا الرمان هكا صافي. وكتحليو بالعسل اللي بغيتو، العسل يعني حر يكون بحال هكا صافي. وهانتوما تشربوه ان شاء الله الصباح مع الصباح قبل الفطور. قبل الفطور هذا الكويس هذا يكون نيت كويس، ماشي كاس كويس صغير، يكون كاس كبير بحال هكا، يكون المهم راه يكون كاس العنبه وزيد عليه شي شويه صافي. وكنخلي دوك الرمان ديالنا حتى كيذوب بحال هكا. هذه في حاله ما الا ما قدرتوش تشربوا الرمان بودر، حيت كاين اللي كيقول لك العسل او شي حاجه، هنا تقدروا تشربوا هذا الماء ديال الرمان تحليوه قلت لكم بالعسل، وممكن تشربوه بوحديته بحال اللي كيدير لهم عندهم حساسيه ديال العسل اولا شي حاجه، ممكن يديروا هذا الرمان هكا بلا حتى شي حاجه، بلا ما يحليوه اولا ياخذوه هكاك. كاينه طريقه اخرى، كناخذوا عاوتاني هاد الرمان مدقوق وكنخلطوا مع هاد حبوب اللقاح. هادو حبوب اللقاح اللي كتشوفوا فيه هادو حتى هما انا شاريهم من مصدر يعني حقيقي، ماشي سميتو من السيد اللي كيبيع العسل كيقطعوا في الجبل كيف كتشوفوا هانتوما، يعني ديال البولين. هما باقي دوك القشيرات ديال النحل، دوك الجناوح ديال النحل باقيين فيه كيف كتشوفوا معايا. المهم والبروبوليس كذلك ها ساليتو.
حتى نجيبو تاني هاد المره. راه حطيت لكم فيديو ديال بروبوليس، وان شاء الله غادي نعطيكم ثاني تشوفوا البروبوليس مباشره بحال هكا. غندير لكم الوصفه كيفاش كناخذ البروبوليس. المهم ممكن تاخذوا البودر ديال الرمان مع حبوب اللقاح وتخلطوهم مع العسل وتاخذوهم بالمعلقه مع الصباح، وتخلطوهم مع شويه الماء سخون. الا بغيتو، الا ما بغيتوش كتفاداو بهم هكا، كتخلطوهم بالعسل وكتاكلوهم. ما قدرتوش كديروهم في الماء ساخن، كتخلطوا واحد المعلقه ديال حبوب اللقاح ومعلقه ديال الرمان مدقوق، وكندير عليهم شويه تاع الماء الساخن في كويس، وكندير ليهم واحد شويه العسل وكنشربهم. هادو دائما، هاد الوصفه اللي عطيت لكم البنات دائما كتاخذوها صباحا قبل ما تغسلوا حتى فمكم، يعني فوق الريق، لان داك الريق قال لك خاصو ينزل على المعده، وباش هو اللي كينظف قال لك دوك الجدار ديال المعده. في حاله المهم هادشي اللي قريت انايا، قال لك اي دواء بغيتي تاخديه مثلا بالعسل او لا هاد حبوب اللقاح او لا البروبوليس، خاصكم تاخدوه على الريق ديال الفم ديالك في الصباح قبل ما تشيد فمك او تغسلو. المهم هذا هو الفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله، وكنتمنى يعجبكم، وان شاء الله نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله، وكنطلب الصحه والسلامه للجميع. ما تخلعوش بزاف، والبنات كاع اللي كيسولوا مرحبا بكم، اي اسئله كنجاوب عليها، واللي ما شفتش السؤال ديالها تدخل عندي في الانستغرام او لا في الفيسبوك وتخلي لي سميتو رساله ان شاء الله، وانا غادي ان شاء الله ندخلها عندي ونكمل انا وياها. ومرحبا بالاسئله ومرحبا بكلكم ان شاء الله، وكنتمنى لكم الشفاء العاجل، ويا ربي تحفظنا وتحفظ امه محمد من هذا الفيروس ومن هذه الامراض اللي دابا ان شاء الله اللي هي خلعتنا وخلعت الجميع، والحمد لله على ما عطى سيدي ربي. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.